الأولى اللي حنا كنديمونطريوها. لينيكاليتي الاولى اذا كوشي شوارتز ديال كوشي شوارتز. نقدر نرجعو لكوشي شوارتز. دونك ها هي شوف في الكوتي الاول متفقه معك تماك زيرو. ايوا يعني من نعوضو لانتيغرال ديال اف دو اكس كاري دي دو اكس بزيرو غيبقى لنا لانتيغرال ديال اف دو اكس جي دو اكس دي دو اكس غيولي صغار انفيريور ايكال زيرو. ولكن بلاتي اصلا هادي بغينا نبرهنوها، هادي بغينا نبرهنوها يعني. بصراحه عقلت المهم هادشي اللي عقلت كندير البروف في ديك الحصه. هادي ممكن نستعملوها واذا كنا اصلا في ديك ممكن في ديك لينيغاليتي الثانيه ملي كنا زعما برهنا لينيغاليتي وغنستنتجو ليغاليتي. قلنا انه اذا كان لانتيغرال ديال اف ديال اكس او كاري دي دو اكس ايكال زيرو، في ديك الساعه لانتيغرال من ا ب اف دو اكس دي دو اكس هو غيكون كيساوي الزيرو بجوج منه. دونك كاينه ليغاليتي حيت في ديك الساعه كنا برهنا على لينيغاليتي، ولكن دابا حنا باقي ما ماكنيش حتى لينيغاليتي واش صحيحه ولا لا. فهمت. ويام قلتي حيت اف ايكال زيرو، ولكن حنا دابا ما عندناش ان اف ايكال زيرو، حنا عندنا لانتيغرال ديال اف او كاري ايكال زيرو. كنتي كتبتيها هنايا في الميساج قلتي حيت اف ايكال زيرو. اف اي بوزيتيف ولكن واش كونتينيو. دابا انا دابا جاتني هاد الفكره هادي، دابا حنا ما كناش عندنا كونتينيتي. عندي انتيغرابل كونتينيو امبليك انتيغرابل، ولكن انتيغرابل نامبليك با كونتينيو. دابا تما عندنا داك تي بلوندا بوزيتيف ماشي ستريكتوم، يعني عندك جوج ديال لي كا، واما غتكون تي بلوندا ايكال زيرو واما تي بلوندا بوزيتيف ستريكت. شنو دار هو خدا لو كا الاول فاش كتساوي زيرو. دونك الا كانت ايكال زيرو فهاد اللحظه هادي اللي عندوش الحق يدير داك الانتيغرال من ا ب اف دو اكس جي دو اكس دي دو اكس إيكال زيرو، حقاش خص يكون خص تكون دو لوندا لانتيغرال من ا ب اف دو اكس جي دو اكس دي دو اكس بلس لانتيغرال من ا ب جي دو اكس او كاري دي دو اكس، هاديك كامله كتساوي زيرو. حيتاش في الاول قال لك راها فونكسيون افين، اما في سميتو في الكونيكسيون الاخرى ما كاين حتى شي مشكل. بالعكس بلاتي ويام كونتينيو امبليك انتيغرابل، ولكن انتيغرابل نامبليك با كونتينيو. حيتاش كاينين دي فونكسيون غير كونتينيو بار مورسو. توت فونكسيون كونتينيو بار مورسو اي انتيغرابل. ها هي نو ماشي ديجا كونتينيو. انا حنا قلت لك انا دابا حنا عندنا كلك سوا اذا كانت عندي واحد لا فونكسيون كونتينيو بار مورسو ابيد وإلا كانت عندي واحد لا فونكسيون كونتينيو بار مورسو دونك لي انتيغرابل. دونك غنجبط واحد لا فونكسيون. نرجعو ديك الكور ديال لونفي وغنجبروها تماك توت فونكسيون. هبط شويه. toute fonction continue sur un intervalle fermé borné est vraiment intégrable. ولكن ماشي كل
ولكن ماشي دايما انتجرابل امبليك كونتينيو. انا كنفتش هنا عاوتاني اجي تقدر تمشي بي دي اف. صافي ودا فهمتيها مزيان. فين كنا وصلنا؟ دابا قلنا هادي مشكله باقي خصنا نجبروا لها الحل هنا الشيطان. المهم ملي قالت لي بروميير كا يعني شكل عملنا l'intégrale من A ب f au carré égale à 0 implique que f égale à 0 sur AB, donc l'intégrale من AB FG égale à 0. ويكونش عندي هاد الفونكسيون كونتينيو حيت ديك لا كيسيون هاد ديك حنا ما عندناش كونديسيون ان f تكون كونتينيو. هنايا هاهي قالك كونتينيو انا نشوفو دي فونكسيون كونتينيو صافي كاينه إلا كانت كونتينيو صافي ديك الساعة صافي متفقة معاك. كونتينيو شنو الهدف منها ديال الكونتينيو؟ اش حنا كنفتحو عليها تكون كونتينيو بالضبط. تماك عندي في لا كيسيون 2 montrer que si f est positif sur AB عندنا l'intégrale من A ل B f de x de x égale à 0 implique que f égale à 0. طبعا خصني تكون عندي f continue راه في بداية التمرين راه هي عندي خصني تكون f continue ou positif ودي كتعندي l'intégrale donc de f égale à 0 غتكون عندي f nul. انا عندي تماك f carré donc il est continu donc f carré donc عندي continu ou f carré donc positif donc f au carré égale à 0 donc f égale à 0. إذا صافي تحل المشكل الحمد لله. فهمتيني بهاد السهيلة؟ دابا مزيان الله بعدا يلا دابا غادي ندوزو دوزيام كو حنا مرتاحين. الوغ دوزيام كو l'intégrale من A ل B f au carré supérieur strictement 0. دابا هاد المرة خديتي قلنا l'intégrale de f au carré كيساوي 0 ودابا supérieur strictement à 0. alors donc دابا عندي t lambda est un polynôme de deuxième degré positif de deuxième degré. عرفنا علاش حيت عندي lambda carré ولكن بوزيتيف حيت هنا عندنا t lambda كيساوي l'intégrale ديال واحد الحاجة يعني ديك ديال واحد الكاري دونك il est positif. إذا discriminant ديالو غيكون كيساوي لي أصغر من أو يساوي 0 حيت بما أنه بوزيتيف يعني ما يمكنش يكون نيجاتيف يعني إما غيكون بوزيتيف وإما غيكون نول إما غيكون بوزيتيف إما غيكون نول في شي نقطة. دونك الحالة هذه إما غتكون أصغر قطعة من 0 إما غتكون كتساوي 0. دونك إذا كانت الأصغر من أو يساوي دابا حنا باش نبرهنوا على هاد لينيغاليتي بعدا نخدموا بدلتا أصغر من أو يساوي 0. دابا هنا خدينا الدلتا خدمنا بالدلتا عادية ما خديناش بديسكريمينون غيدوي. الدلتا عادية شنو كتعطيني؟ غنخدمو هنايا ب4 عرفتينا ولا جيتو تلاحظوا حنا خدمنا ب4 4 فوا l'intégrale يعني عملنا موان بي او كاري بي او كاري موان 4 ac بي او كاري هو بي عندنا هو 2 فوا l'intégrale ديال اف جي دونك بي او كاري هو 4 في l'intégrale ديال اف جي او كاري. ايوا هلا مزيان دونك b هو 2 fois l'intégrale من A ل B ديال f fois g d de x donc b au carré هو 4 في l'intégrale من A ل B f ديال g au carré نا moins 4 fois ac a هو l'intégrale من A ل B f au carré و c هو l'intégrale من A ل B g au carré d de x. عندي هذا الدلتا حنا اتفقنا أنه inférieur ou égal à 0. alors بما أنه inférieur ou égal à 0 صافي l'égalité بانت. alors l'intégrale من A ل B f g au carré
inférieur ou égal